يا طفلة سيدك يناديلك، واه يا اخي ما عادش تسمعها، واجبه وخليته يعيطك هكا ريقو شايح. يا بنيتي واجبه، اش باش تعمل له؟ راجل كبير هو، كسرلك راسك شيحلك ريقك، اما لا غالب واجبه. عايش بنيتي. يا حسرة على الكلام، تذكر يا مانا نانا ما كانش في شي على لسانها، يقول لك يجاوب ولا تجاوب وديما يواجب يواجب، محلاها الكلمة ما تخمها. يرحمهم ايام يا حسرة. صص فما شكون في الباب يعيط، قوم قوم يقوم ولا واجبه من هنا يعيط الراجل، تقوم ما بخلك.